مع حضراتكم مرة تانية ومع لميا، والحقيقة الفقرة دي بتناقش كل المشكلات اللي ممكن توصل لنا عن طريق الإيميل أو الفيسبوك. إيميل البرنامج الستات.التلات@yahoo.com، وكمان الفيسبوك ممكن تبعتوا لنا أي مشكلة أنتوا عايزينها على الستات يوم التلات بالعربي. والحقيقة كان في مشاكل كتيرة جدا، كذا مشكلة، لكن أسرة البرنامج كلنا الحقيقة استقرينا إن في مشكلة هي اللي بتؤرق ناس كتير جدا. هي مشكلة مروة. بتقول أنا بنت عندي 24 سنة، متوسطة الجمال ومتوسطة التعليم، وبتقول أنا البنت الوحيدة وعندي 3 إخوات. ال3 إخوات هي كمان بتقول أنا اشتغلت في محل ابن عمي، وكمان جنبينا محل الكوافير، فهي حبت الكوافير باختصار شديد جدا. هي حبت الكوافير بتاعها اللي جنبيهم، والكوافير ده متزوج، وبتقول مراته متسلطة جدا وبتتفنن ازاي تحرجه قدام الناس. هي ارتبطت معاه بقصة عاطفية جامدة جدا، وبتقول انا بحبه جدا، ما اقدرش استغنى عنه، وما اقدرش ان انا ابعد عنه. هو وعدني بالجواز وقال لي استني لغاية لما اطلق مراتي واشوف ظروف حضانة ولادي. بتقول اعمل ايه؟ الحقيقة اول حاجة حطي نفسك مكان الزوجة دي. يعني انتي هتاخدي واحد من مراته وولاده، دي اول حاجة. يعني فرضا هل هي بتتصرف كده بجد؟ هل هي الزوجة دي بتتصرف فعلا كده، ولا ده ممكن يكون رد فعل عصبية منها هي؟ يعني مثلا الزوجة دي بتتعصب لان هي بتغير عليه، هي ممكن تكون بتحبه جدا فبتغير عليه، فكتر الغيرة بيخليها تعمل تصرفات، بعض التصرفات المجنونة. ممكن كمان الناحية النفسية، انت هتدمري أسرة، هتدمري الولاد دول. ده من الناحية النفسية. هم الحقيقة لسه دعاء بتقولي بسرعة حاضر. كمان من الناحية الدينية الطلاق ليه شروط. من الناحية الدينية الطلاق لما تكون مثلا الزوجة غير قادرة على الإنجاب، مش عشان حاجات صغيرة كده. فأنا بقول لمروة أرجوك يا مروة خليكي كويسة وحاولي ان انت تحكمي عقلك اكتر، وحاولي ان انت تبعدي عنه، لان ما ينفعش ان احنا ناخد واحد من على مراته وبتاع. انت ابني بيتك مع واحد تاني، واحد يكون انتوا الاتنين بتبنوا مع بعض. خلصت فقرتنا، ومنتظرين ايميلز وكل المشاكل اللي انتوا عايزين تبعتوها على ايميل البرنامج او على الفيسبوك. كده حلقتنا انتهت. نتمنى فقراتنا تكون نالت رضا حضراتكم. ان شاء الله هنقابلكم الاسبوع الجاي وحلقه جديده، وابعتوا لنا فقره مع لميا حلوه جدا، ان شاء الله تكون عجبتكم كمان. ان شاء الله. شكرا ليكم، وبنلتقي يوم الثلاث الجاي والستات. الى اللقاء يوم الثلاث.